السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا ديالنا غادي نحاولوا نشرحوا ما يسمى بال relais temporisé، كيفاش كيخدم هذا ال relais temporisé، كيفاش داير ال câblage ديالو، وكيفاش يمكننا نريغلوه. Alors بلا ما نزيد نطول عليكم شوية بزاف، كيف كتشوفوا معايا هنا في هذا ال relais ديالنا غادي نحاولوا نخدموا على هذه ال série بطبيعة الحال كيف ديما Schneider Electric RE 17، وكاين هاد عفوا هاد la référence ديالو RMMW. يعني في حاله ما تتحرق لنا هذا اولا شي حاجة بحال هكا، كنمشيو le magasin ديال Schneider Electric غير كنعطيوهم هاد ال RMMW تيعطيونا هاد الموديل هذا، يعني بلا ما نحتاج نقول لهم 220 او لا alternatif ولا continu ولا هذا، غير الاشارة فقط. يعني عندي هنايا كيف كنشوفوا في la fosse، عفوا في la fosse à bornes ديال ال relais ديالنا، كاين هنا واحد ال protection miroir، يعني غير ديال واحد les potentiomètres هنايا، عفوا كتفتح هنا. نحاول نزومي لكم شي شوية هنا، كنلقاو كتشوفوا معايا هنا واحد ثلاثة ديال les potentiomètres، كاين هذا وكاين هذا الكحل وكاين هذا البيض. هذا كنعتذر على ال qualité ديال التصوير، كنصور غير بكاميرا ديال الهاتف، داكشي باش حاولت ما امكن انني نرسمهم لكم شي شوية هنايا باش يجيو باينين. ولكن قبل ما نتطرقوا للدلالة ديال كل واحد هنا في هاد les potentiomètres اش كيعني، غادي نحاول ما امكن انني نبين لكم ال câblage ديالو هنايا en réalité، ومن بعد ندوزو لل pratique في ال schéma ان شاء الله باش كلشي يبان. كيف كتشوفوا معايا هنا عندي واحد ال A1 وعندي هنايا واحد ال A2 اللي هي 220 بطبيعة الحال ديال ال relais ديالي، يعني 220. وهنايا ما كيهمش واش كنخدمو ب courant continu ولا ب courant alternatif، لان هاد ال relais هذا disponible ليهم بجوج. يعني هنايا الاشارة فقط، يعني ما يهمناش واش continu ولا alternatif، لانه هو كيخدم عليهم بجوج، كيخدم على ال alternatif وكيخدم على ال continu. وكيف كتشوفوا معايا هنايا عندي واحد 15، مزيان، عندي واحد 15 هنا، وعندي هنايا واحد 16 اللي هو راه عندي هنا واحد ال contact fermé، وما بين نيت 15 وما بين 18 عندي واحد ال contact اللي هو ouvert، وعندي هنا واحد ال Y 1 اللي حتى هي كندوزو لها l'alimentation. هاد ال Y 1 كتحكم ليا في ال verrouillage ديال les contacts ديالي اللي هما هاد ال ouvert وهاد ال fermé. هذا ما كنستعملوهاش بزاف، هي ما كنستعملوهاش بزاف، يعني الاستعمال ديالها قليل. حنا غادي نشوفو هنايا ان هادشي داك هاد ال relais ديالنا يمكننا نبسطوه على هاد الشكل هادي. كيف كتشوفوا معايا عندنا هنايا ال A 1 ال A 2، يعني 220 ديال la bobine ديال ال relais ديالي، عندي هاد Y 1 اللي داير لنا واحد des pointillés لهاد البوبينه هادي، هاد البوبينه هادي اللي في نفس الوقت كتاكسيتا، يعني كتدير ليا واحد ال verrouillage mécanique entre deux contacts ديالي، هذا اللي normalement fermé وهذا اللي normalement ouvert، مزيان، اللي حنا بطبيعة الحال دائما كنسميوهم هاد ال R هادي. هاد ال relais temporisé يعني هو c'est un relais باش كنريغلو واحد الوقت، باش كنريغلو الوقت ديال ال verrouillage ديال هاد جوج ديال هاد les contacts هادو pendant un temps bien déterminé، في واحد المدة زمنية محددة. بطبيعة الحال حنا اللي كنحددو هاد المدة الزمنية، كيفاش كنحددوها؟ كنحددوها باننا بالرجوع لهاد دوك ثلاثة ديال les commutateurs اللي كنت وريتكم في la fosse à bornes هنايا ديال ال relais ديالي، للتذكير فقط هما هادو. هنايا حاولت ان نرسمهم لكم هنايا باش يبانوا لكم شي شوية مزيان. عندي غادي نبدا ب potentiomètre الاول اللي هو كنلقاو فيه كيكون فيه هاد السهم هذا، يعني ال potentiomètre ديالي فين داير، وعندي هاد les réglages هادو A H B C D I A S B W كيف كتشوفوا معايا هنا، كل واحد عنده دلالة ديالو. وغادي نحاول ما امكن نحط لكم واحد ال PDF فيه يعني الدلالة ديال هاد كل réglage هنايا في ال description ديال الفيديو ان شاء الله. غادي نحاول نطرق غير الاو والهاش. الاو والهاش مثلا بالنسبة لل A، يعني حنا كنريغلو على واحد الوقت، واحد المدة زمنية معينة، ما كيخدمش على مثلا 10 ديال الدقائق، 10 ديال الدقائق اللي هي هادي ما كيخدمش حتى كدوز ديك 10 دقائق وكيبقى خدام tout le temps حتى كيديزيكسيتا لينا، يعني حتى كيتقطع عليه الضو. بالنسبة لل H العكس ديالو، يعني كيخدم المدة ديال ديك 10 ديال الدقائق، من بعد حتى كيديزيكسيتا، ومن بعد كيديزيكس يعني هو كيوقع له verrouillage، ومن بعد ما كيبقاش خدام نهائيا. حتى نوليو نعطيوه عاوتاني ما يسمى بال frein montant او لا يعني l'excitation ديال la bobine ديالو. يعني هادشي كنظن لحد الان واضح. كيبقى الاشكالية المطروحة هو هاد le temps هذا ديالنا كيفاش غادي نحددوه. طريقه سهلة، وهو ان عندنا هاد جوج les potentiomètres هادو، يعني الثاني والثالث، بيناتهم واحد العلاقة ديال ال multiplication، يعني هذا multiplication ديال هذا، يعني العلاقة اللي كاينه بيناتهم علاقة ديال الضرب. كيفاش هادشي هذا؟ حنا مثلا بغينا نخدمو هاد ال relais temporisé ديالنا لواحد station ديال واحد ال château ديال الماء فيها واحد ال poire للاشارة فقط بين قوسين. هاد ال poire هذا يعني كيحدد ليا ال niveau ديال الماء. ما بغيتش ال niveau ديال الماء يت augmenta ليا على واحد ال niveau، pour la sécurité غادي نخدم هاد ال relais temporisé ديالي. غادي يخدم هاد ال relais temporisé ديالي. عندنا مثلا ما بين 15 و 16 غندوزو من واحد الكلاكسون، ومن بين 15 و 18 غندوزوهم لواحد l'alarme rouge. مثلا حنا غادي نريغلو واحد الوقت محددة اللي غيبقى يوقع بيناتهم واحد verrouillage mécanique هنايا، باش الكلاكسون كيغوت l'alarme كتشعل، الكلاكسون كيغوت l'alarme كتشعل، وهكذا كيمكن l'opérateur انه يرد البال بان ال niveau طلع عادي باش هو كيحاول يتصرف. المهم للاشارة فقط بين قوسين، يعني هذا يمكننا نستعملوه في ال clientage ديال lampe اللي كان اقترح علينا الاخ المحترم، اللي كنوجه له واحد التحية خاصة من هذا الفيديو هذا، الاخ ياسين العسري، اللي كان اقترح علينا يعني ال clientage ديال واحد lampe يمكننا نستعملوه بهاد relais temporisé. كيف كتشوفوا معايا هنايا، مثلا هنايا عندي في هذا ال potentiomètre ديالي، عندي في ال réglage الاول ما بين 0.1 حتى 1 seconde، من بعد ما بين 1 seconde ل 10 secondes، ما بين 6 حتى ل 60 secondes، ما بين دقيقة حتى ل 10 ديال الدقائق، ما بين 6 حتى ل 60 دقيقه، ما بين ساعة حتى ل 10 السوايع، وما بين 10 السوايع حتى ل 100 ساعه. ها هنايا كيوصل ليا حتى ل 100 ساعة هذا ال relais ديالي هذا ال relais هذا، عفوا، هذا ال potentiomètre الثاني. حنا غنعرفوا دابا الدلالة ديالو كيفاش غادي يخدم. الدلالة ديالو هو اننا مثلا انا بغيت ندير ال verrouillage ما بين هاد جوج ديال les contacts ديالي، ما بين كل 5 ديال الدقائق غادي يوقع بيناتهم verrouillage. اي مثلا كل 5 ديال الدقائق غادي يوقع بيناتهم verrouillage. كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نشد هاد ال commutateur ديالي، بطبيعة الحال غندورو بواحد الطرنوفيس، غادي يدور حتى غادي تولي هاد la flèche هادي غتولي هنايا ما بين 1 و10 ديال الدقائق. هنا غير هنا كنخدمو في المجال ديال يعني الدقائق. هنا راه كتشوفو هنا minutes. عندنا ما بين دقيقة حتى ل10 دقائق، وانا بغيت نديرو غير 5 ديال الدقائق، يعني بغيت نديرو انا غير 5 ديال الدقائق. هنا غادي نرجع باش نلعب بهاد ال potentiomètre اللي قلنا هنايا ان العلاقة بيناتهم هي ال multiplication، العلاقة بيناتهم هي la multiplication. Alors غادي نحط ال commutateur ديالي هنايا ما بين 1 و10 minutes. بغيت ندير 5، انايا كنشوف هاد القيمة الصغيرة اللي عندي هنا اللي هي 1، يعني كيبدا لي من دقيقه. هاد الواحد هذا في اي réglage او لا في اي عدد غادي تحط لي هاد ال commutateur ديالي هنا غادي توقع ال multiplication. يعني مثلا انا بغيت نحطو في 5، الا حطيتو في 5، بغيت ندير 5 دقائق، هاد ال commutateur هذا ديالي الثاني غادي نحطو هنايا في 5 باش توقع ليا 5 في 1 وتعطيني 5 ديالاش؟ ديال الدقائق، حيت حنا كنخدمو في الدقائق. هاد الجانب كنخدمو في ال seconde، وهاد الجانب هذا كنخدمو في السوايع. بغيت 5 ديال الدقائق، غادي نحطو هنايا ما بين 1 و10 minutes ديالي، وغنرجع لهنا باش ندير داك ال bien déterminé، le temps bien déterminé ديالي، وغادي نحطو في 5 باش غتوقع ليا 5 في 1 وتعطيني 5 ديال الدقائق، باش غيبقى يوقع ليا هنايا هو pendant 5 minutes غيبقى يوقع ليا واحد ال verrouillage mécanique، ما بين اللي كان fermé غيولي ouvert، اللي كان ouvert غادي يولي fermé. يعني هكا كيخدم لنا هاد ال relais temporisé ديالنا، وهو يعني هنايا موجود، يعني يمكن نشريوه بواحد الثمن اللي هو ماشي غالي بزاف، كيوصلنا حتى لديك 70 75 درهم هنا في المغرب. كيف كتشوفوا معايا هنايا، هنا راه vérifié بانه من الديوانه باش يدخل المغرب، ان شنايدر الكتريك voilà خدا l'autorisation ديالو. كيف كتشوفوا معايا هنا ال bloc ديالو، يعني فين غادي يركب في la profilée، فين غادي يركب في l'armoire. وكيف كان هذا هو اللي غادي نحاول نحط لكم ان شاء الله في ال description على شكل PDF ديال. ديال الفيديو باش تفهموا اكثر هاد les réglages هادو ديال هاد ال potentiomètre هذا. يعني هادشي اللي كاين في هاد ال relais temporisé. نتمنى انني نكون وفيت له الشرح ديالو اكثر، ومرحبا باي تساؤل، اللي عنده شي تساؤل او اللي عنده شي ملاحظة او لا زقلنا شي حاجة ما قلناهاش يحط لنا في commentaire، مرحبا بكم. حنا عندنا الغرض اننا نبارطاجيو المعلومة مع خوتنا ومع صحابنا، ما عندنا الغرض لا ب les likes لا ب les j'aime لا حتى شي حاجة من هذا القبيل هذا. كان معكم الاخ عبد الغني زيزي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. للاشارة فقط يمكن لكم تواصلوا معايا عبر الفيسبوك ديالي او عبر ال groupe اللي ان شاء الله غادي ننشئها، اللي غادي تكون من اجل تبادل الخبرات والمعلومات في هذا الشيء هذا. وان شاء الله ابتداء من هذا الفيديو هذا، ان شاء الله الفيديوهات الجايين غادي نحاولوا نبداو واحد la formation بالنسبة les automaticiens في سيمنز وفي الان برادلي ان شاء الله، باش غنحاولوا نبسطوا شي شوية القضية. غادي نحاولوا ما امكن نطرقوا les contacteurs، كذلك les temporisateurs. هذا relais temporisateur ماشي temporisateur، هذا ما يمكنناش نستعملوه في ال démarrage étoile triangle، لان هذا ما كيفوتناش واحد 6 ampères. Les temporisateurs كيركبوا فوق les contacteurs باش كيمكنهم يستحملوا ليا واحد la puissance. هذا ما يمكنلوش يفوت ليا 6 امبير، يعني ما يمكنليش نستعملو هذا في ال démarrage étoile triangle. هذا غير بين قوسين فقط للإشارة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.